السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم سلو اولا السفوف، كل واحد وشنو كيسميه على حسب المنطقه. يا بسم الله، عندي هنا 2 كيلو ديال اللوز اللي البارح سلقته وفسخته وخليته كينشف ليله كامله، ودابا غنديرو في اللاطه ونزيد عليه شويه ديال الزيت وندهنو مزيان، عاد ندخلوه للفران باش نقليه اولا نحمرو. اللي بغى يقليه يقليه، بغى يقليه في زويته يقليه. انا كنديرو في الفران. هنايا راني درت الطحين كيتحمر في الكوكوط فوق البوطه. انا كنحمر الطحين في الكوكوط بصراحه هكا كيجيني ساهل. كنقص عليه البوطه كنخليها مهيله باش ما كيتحرقش. هنايا اللوز مره مره كندوز كنحركو. الزنجلان حتى هو غادي ندخلو الفران. وهنايا داك الدقيق ديالي من بعد ما تحمر. هنايا راني صورت بالليل، ما كيبان لكم بيض ولكن راه تحمر، لان الاشعه ديال الليل ماشي بحال ديال النهار، كتكون شويه الاشعه ناقصه مع الضو ما كيجيش زوين التصوير. لان هادشي انا وجدته بالليل. صافي كنغربل هذاك الطحين بعدك مني كيتحمر كيدير دوك الكويرات. كنبرك عليهم هكا بهاد المعلقه هكا بشي معلقه. صافي هنايا اللوز ها هو من بعد ما تحمر. انا هنايا راه وجدت كلشي كاع المكونات ديال سلو، طحنتها كامله كلشي وجدته لان كنت بغيت نوجد سلو بالليل، ولكن مع التصوير ديال الليل ما كيجيش زوين. غنخليه حتى الصباح. هنايا الطحين وريته لكم باش تشوفوا اللون ديالو مزيان كيفاش محمر، خدا داك اللوين ذهبي. ودابا الصباح ديال الغد ليه صافي عندي هنا المكونات كلشي موجوده كلشي مطحون. غادي انا واخا غربلتهم غادي نعاود نغربلهم. هنايا عندي جوج حبات ديال الكوزه، وعندي هنايا مسكه حره اللي طحنتها مع شويه ديال سنيده حتى هي غنغربلها. وعندي 3 المعالق كبار ديال القرفه. وهنايا عندي 100 غرام حبه حلاوه و100 غرام نافع. 100 غرام 100 غرام هي 200 غرام في المجموع. كنغربلهم حتى هما. انا هادشي راني غربلته ولكن كنعاود نغربلو. كيف ما سبق ليا قلت لكم عندي الطحانه شويه قدامت ما بقاتش كطحن مزيان. خديت وحده ولكن ما كطحنش حتى هي زوين. عندي هنايا 150 غرام ديال السكر كلاصي. غادي نخلطها بالنواشف مزيان، عاد ندوز باش نطحن اللوز والزنجلان. وكنتمنى منكم ما تنساونيش من لي لايك وتبارطاجيو القناه مع الاهل والاصدقاء الى عجبكم الفيديو من طبيعه الحال. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم ليا وتشجيعاتكم وتعاليقكم الزوينه اللي كتفرحني بزاف وكتشجعني وكتخليني نعطي كل ما عندي ونحاول نعطي شي حاجه اللي تكون زوينه وتكون في المستوى. كنشكركم بزاف بزاف بزاف. واللي ما دارش اشتراك يدير اشتراك وفعل الجرس باش دائما يوصلوا الجديد. وكنشكركم بزاف. عندي هنايا 2 كيلو ديال الزنجلان، خديت منه 2 زلايف. زلافه غادي نخليها هكذاك صحيحه، وزلافه غادي نهرمشها، وما تبقى ليا غادي نطحنو على شكل بخاليني. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا غادي نطحن هاد الزلافه هادي اللي حيت غادي غير نهرمشها. بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا.
ونفس الشيء غندير اللوز عندي 2 كيلو حتى هو. خديت واحد شويه منه غادي نهرمشو، واللي بقى ليا غادي نطحنو حتى هو على شكل بقاليني. صافي هذا اللي هرمش غادي نخليه حتى هو مع داك الزنجلان اللي هرمشت. هنايا راني بديت كنطحن اللوز، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا كنبقى نطحن فيه حتى كيخرج ديك الزويته اللي فيه. راه كيف ما شفتوا معايا راه ما فيه لا زيت لا حتى شي حاجه، يعني ما قليتوش في الزيت، درتو في الفران كيف ما شفتوا. انا بديت هنايا راني طحنت تقريبا نصف ديال الكميه. هاد العمليه كتبغي شويه ديال الخاطر، لانها كنبقى نطحن فيه ونعاود ونطحن حتى كيخرج ديك الزويته اللي فيه. انا طحنت غير بهذيك الطحانه عندي صغيره في الصراحه كتعذب، ولكني صبرت عليها لان هذه اللي كنت قلت لكم خديت هي هذه، ولكن ما كطحنش لي كيف ما بغيت، غير كتهرمش. صافي نكملوا بهذه الطريقه هذه. هاد الطريقه اللي درت معاكم دابا كيديروها بزاف ديال الاخوات، هي كتجي زوينه كتخليك تنقصي حتى الكميه ديال الزيت في سلو، كيجي طبيعي 100%. ونفس الطريقه غادي ندير للزنجلان حتى هو. الزنجلان حتى هو كياخذ شويه ديال الوقت اكثر من اللوز، حتى هو غادي نبقى نطحن فيه حتى كيخرج هذيك الزويته. غنكمل هكا بنفس الطريقه. مره كندير هاد العمليه هادي باش كنهبط هذاك الجنيبات اللي كيطلعوا. هذا الزنجلان هانتوما كيف ما كتشوفوا، معرفتش بان لكم ولا لا، لان انا الصراحه ما كيبانش ليا مع الاشعه، ما كيبانليش مزيان. هنايا من بعد ما طحنت اللوز، الزنجلان، هذيك الزلافه ديال اللوز خليتها باش نزين بها في الاخير، ديك الزلافه الزنجلان اللي خليت واللوز اللي هرمشت. هنايا غادي نقص الدقيق، غادي النص غادي نخدمو بيدي والنص غنخدمو في العجانه، لان عندي القصريه صغيره، ما عنديش صراحه بانيو فاش كنخدم غير في القصريه. ولكن غادي نعاون بالعجانه، النص غتخدمو هي لاله الحادقه، والنص غنخدمو انا. صافي غادي ندير نص الكميه ديال اللوز اللي طحنت هنا في القصريه، والنص الاخر غادي نخليه باش نديرو في العجانه. نفس الشيء مع الزنجلان. صافي هنايا غادي نبدا نعرك فيه، اللي عندها شي كتيفات تعري عليهم، بقى نعرك فيه حتى كيتلبس ليا هذاك الزنجلان واللوز اللي طحنت بهذوك المكونات اللي ديال الدقيق ومكونات الاخرين. هنايا ضفت 400 غرام ديال الزبده اللي ذوبتها عفوا على حتى ولات نوازيط. كندير النص في القصريه والنص في العجانه. هنا عندي 2 كؤوس ديال الزيت نباتيه، او عفوا زيت الزيتون او زيت بلديه. وعندي هنايا كاس ديال العسل. بالنسبه للزيت ضفت كاس هنا في القصريه وكاس في العجانه، والعسل درت كاس ديال العسل، النصف ديالو في القصريه والنص الاخر درتو في العجانه. هنايا نفس الشيء، داك الزنجلان اللي خليته صحيح كندير النص هنا والنص في العجانه. راكم كنظن فهمتوني حيت قسمت انا سلو على 2. صافي دابا غادي نعرك هذاك السلو مزيان ونرجع باش نشوف معكم الشكل النهائي ديالو.
وهذا هو الشكل النهائي ديال السلو ديالي اللي شاركت معكم. كنتمنى ينال اعجابكم وشكرا لكم على المتابعه.